الروح القدس. أولا، العلاقة بين الأقانيم. الله تسمية رمزية مأخوذة من اللغات السامية ومرتبطة بتصور للألوهة قائم في حضارات الشرق الأدنى، لكن المضمون التوراتي للكلمة هو أن طبيعة الله أو وحدته هي المحبة. اللاهوت ينبع من الصلاة ويغذيها، والإيمان إيمان الكنيسة المنتصبة للصلاة وصلاة الجماعة تكشف المضمون الإلهي. المرجعية في الفكر الذي ساد كنيسة الشرق كان ولا يزال إلى حد كبير القديس فوتيوس بطريرك القسطنطينية، الذي رفض إضافة عبارة والابن على دستور الإيمان القائل بانبثاق الروح من الآب. تسربت الإضافة إلى مجمع طليطلة في إسبانيا في العام 589 ميلادية ضد هراطقة آريوسيين، ووافقت مجامع غربية محلية على ذلك، لكن البابا لاون الثالث رفضها وتمنع عن تلاوة الإضافة في القداس الإلهي، ونقش الدستور بنصه القديم على لوحين من الفضة وضعا في كنيسة القديس بطرس الرسول. شيئا فشيئا قبلت الإضافة حتى ارتضاها مجمع لاتران السنة 1215 ميلادية في عهد البابا إنوكنثيوس الثالث، وكرسها مجمع ليون نهائيا السنة 1274 ميلادية. قاومت الكنيسة البيزنطية الإضافة لسببين: الأول ربط كل تعديل في دستور الإيمان بمجمع مسكوني، والثاني أن الإضافة والابن هي خطأ لاهوتي. فوتيوس قال أن اللاتين ينطلقون من الجوهر الإلهي ويعتبرونه مبدأ الوحدة في الثالوث، وعلى ضوء الجوهر كانوا يتحدثون عن الصلات بين الأقانيم. في الشرق كانوا ينطلقون من التمايز بين الأقانيم، ومنه يفحصون وحدة الجوهر. التعليم القائل بأن الروح القدس منبثق من الآب والابن معا مجرد استنتاج لعقيدة التساوي في الجوهر بينهما. القول بأن الآب علة الابن وأن الآب والابن معا علة الروح يوجب أن يكون الآب والابن والروح علة لأقنوم رابع والأربعة لخامس إلى ما لا نهاية. إن الانبثاق من الآب كامل. مضمون تعليم فوتيوس لا يختلف عن مضمون تعليم القديس يوحنا الدمشقي القائل: نؤمن بآب واحد، وهو مصدر الروح القدس الذي ينبثق من الآب لا بالولادة بل بالانبثاق، منبثق من الآب وموهوب بالابن، فتناله الخليقة كلها. خالق بذاته
يكون الكل ويقدسه ويعتني به. قيوم بأقنومه الخاص، غير مفترق ولا منفصل عن الآب والابن، له كل ما للآب والابن عدا اللاولادة والولادة. والروح القدس هو من الآب، لكن لا بالولادة بل بالانبثاق. ونعلم أن ولادة الابن وانبثاق الروح القدس من الآب كانا معا. القديس سمعان اللاهوتي الحديث يقول: الروح القدس هو روح لأنه ينبثق من الآب ويعطى بالابن أو عبر الابن. القديس مرقس الأفسسي أكد أن الانبثاق بالابن يعني الإرسال الزمني. غريغوريوس القبرصي في القرن الثالث عشر يقول: الروح القدس له انبثاقه من الآب. إن بعض القديسين يقولون إنه ينبثق من الآب بالابن، ليس أن وجود الروح من الآب ناقص أو أن الابن هو سببه، وحيدا كان أم مع الآب. الروح بقيامه من جوهر الآب بصورة كاملة يرافق الكلمة، وبه يجيء ويسطع ويظهر حسب بهائه الأبدي والسابق للأبدية. غريغوريوس يكشف عن المرافقة الأزلية بين الكلمة والروح دون أن يخلط بين انبثاق هو من الآب حصرا وسطوع كان بالابن. وهذا ما قبله مجمع القسطنطينية السنة 1285 ميلادية ردا على مجمع اليوم. القديس غريغوريوس بالاماس في القرن الرابع عشر يقول: الروح هو بالنسبة إلى الكلمة مثل محبة لا ينطق بها، وبهذه المحبة الكلمة الابن الحبيب للآب يحب الروح بالتبادل، والمحبة بينهما مشتركة، ذلك أن الروح يجيء من الآب مع الابن ويستقر فيه. الفرح المشترك بين الآب والابن قبل الدهور هو الروح القدس، وهو لهما بالمشاركة ورسولهما معا إلى القديسين، وإن استمد وجوده الشخصي من الآب، وبذا ينبثق منه شخصيا. يميز بالاماس بين الروح من حيث هو أقنوم والروح من حيث هو معطى للقديسين، أي النعمة غير المخلوقة التي تفيض من الآب والابن معا. بل ورى بالاماس التمييز بين الجوهر الإلهي والفعل الإلهي غير المخلوق. الروح من حيث هو فعل يندفق من الآب بالابن. القديس كيرلس الإسكندري يقول: أقنوم الروح القدس لا يأتي من الابن، لا يعطيه أحد ولا يقبله أحد، ولكنها النعمة الإلهية والفعل الإلهي. ما يندفق هو قدرات الله وأفعاله الجوهرية، وليس أقنوم الروح الإلهي.
القديس ماكسيموس المعترف يميز بين الانبثاق أساس ظهور الروح وبين التقدم في مسيرة التقديس وفيها الآب والابن. فوتيوس هو القائل أن الروح ينبثق من الآب وحده، أكد على علاقة الروح بالابن، أنه رسوله في أزمنة الناس. اللاهوتي الروسي المهجري الكبير فلاديمير لوسكي يعتبر أن بالابن لا تدل على علاقة أقنومية، ولكن على مجد الله وسطوعه الأزلي، استنادا إلى التمييز بين الجوهر والأفعال. الروح القدس من حيث انبثاقه يصدر من الآب فقط، هو بامتياز أقنوم ظهور الإله، وفيه نعرف الثالوث الأقدس. الرباط بين الروح والابن ليس الرباط الأقنومي القائم بين معلول وعلة. الروح القدس هو كشف المحبة المتبادلة بين الآب والابن. حركة الإرسال في الزمن تعكس الانبثاق والصلة الأبدية في الثالوث. الروح القدس يعطي نفسه. الروح القدس في دوره يقود إلى الابن وبه إلى الآب. الآب هو المصدر الوحيد لألوهية الابن والروح. الروح يهيئ القلب لاستقبال المسيح في كنيسة هي جسده الممتلئ بالروح الإلهي. لا أساس لأولية ولادة الابن على انبثاق الروح. ما جاء في دستور الإيمان هو وحده العقيدة. يقول إرينيوس: حيث الكنيسة فهناك الروح، وحيث الروح فهناك الكنيسة. في كتاب الراعي لهرماس: الكنيسة هي جسد المسيح الحي والمحيا بالروح. القديس غريغوريوس النيساصي يقول أن الآية ليأتي ملكوتك في الصلاة الربية وردت في إحدى القراءات ليأتي الروح القدس علينا ويطهرنا. وهذا تماهي بين الروح والملكوت. هذه هي المسحة التي الروح بها مسح المسيح. يقول غريغوريوس: الآب هو الماسح، والممسوح المسيح هو الابن، والمسحة نفسها أو زيت البهجة هو الروح القدس. بهذا الروح تحصل التوبة. السيدة القائمة من بين الأموات ذا جسد نوراني مستوعبا للروح وصاعدا بقوة الروح إلى الآب هو الذي سيجعل كلمات الإنجيل وعبادتنا وشهادتنا من نار. في دستور الإيمان النقاوي يحدد الروح القدس ليتورجيا بأنه يسجد له ويمجد مع الآب والابن.